برجولية يا حروز، حلا نخرجوا من الفقر هذه، نسرقوا بنكه ولا نعملوا حكاية. نسرقوا بنكه؟ مالا ليه؟ شنو هي راس مالها البيعة الكل؟ كرهبه، طرف سلاح، sac نعبيو فيها الفلوس. خلي موضوع ال sac عندي انا تو نتصرف. يا اخي تضرب بالرسمي ولا تفادلك؟ نضرب فيك بالرسمي. اي نسخايلك تفادلك على خاطر تعرفني ما نحملش تفادليك. راك شنو البريد هذي؟ نحاسه؟ لقيته في راس النهج نتلفح بالصدفة. يا ما هو مسخ شوية. حليت المصباح السحري خرج لي الخادم، تمنيت حاجة واحدة انا وزهري نتقابل، مفهوم المقاومة تعدي يومك كله زاتل، زيتيرنا autotune نفلو نرتل، résistance مكلفة تونس ضايقة كيما الخاتم. عفريت. ايه يا عفريت، اول مرة يخرج لكم عفريت. لا علينا خويا، اطلبوا واش تحبوا ما نطلبوش بيرة على خاطر Monoprix مسكرة توا، لذا فما كان marché noir وانا بقاين علي. مانيش مصدق عفريت، لازمني نتغدى الفرصة. بي اسمان، نحب مليار اورو اما في شيك خاطر الدار صغير. لا بي نحب قصر، برشا طيارات. تصرف لي. يا الولاد ده طرش قالي، واحد قالي قصر، قالي مليار. قصر مليار يدي، راني عفريت تونسي اسمي عفط خويا. وعندي حتى النسخة خاطر بطاقة التعريف الاخرى كاري بها DVD. اقرا شنو هي الجنسية؟ يو عامل يومي هذه. bref يا عفريت faux profil هذا. اسمع خويا تطيح القدر faux profil. يا ودي خلينا نعرفكم بروحي مرة ثانية، عفريت تونسي خويا، نحقق طلبات ما خويا في المحدود. يعني تحب دل الكريم من غير زماد نقف مع خويا، تنقل دبش نقف مع خويا، وريقه من السنة السادسة نعاون خويا، الجو هذاك يعني مليار. يا خويا انت الهيلمان اللي دخلت لي بيه نتاع باش تمجد اسمك في التاريخ. يا خويا شوف لنا خدمة. خدمة نشوف لكم، عندي حبابي واصحابي نعاون خويا. لحظة بركة خويا، bye. الو فلوسي وفيات الولاد، عندك فلوس تليفون؟ ماشي. شد عفاك شد. ايه توكم باهي خدمة يا ولد. الو ستار، شنو احوالك؟ انا عم بوزينك. اسمعني، عندي حبايبات يلوجوا على خدمة مساكن بطالة. هكا ال centre نتاعك فلاي دبي هذاك مش مقابلو centre d'appel؟ باهي وراه la page هذاك حاجتو. هيا باهي يرحم والديك، بوسك البنوت. فيصل الولاد عندي لكم surprise، دبرت لكم خدمة في la page ب 7000 خويا، بقدرك بكرامتك تخدم على روحك خويا، juste 8 سوايع. في la page 92 يا اخي. شو البيعة المقطعة يا ربي. يا الولاد لحظة نفصل لكم حاجة. يا الولاد راه ما فماش خدم في البلاد هذيا، راه شوفونا حاجة اخرى سيرتي انا ما نخدمش. يا خويا نحكي لك شي موضوع، ما عاد تتغروت انا، شوف لنا حاجة بنينه ناكلوها. خويا ماكله النجم، عندي دبلوم مالح وحلو. تحبوا نعملوا مقرونة بكنور دجاج؟ برا ندوروا مال 2000 عدين ناخذوش قلوب وافلام ولا راكشين نحن. بكنور دجاج مش حتى بالدجاج يا ولد يقول. يا اخي منين انت يا؟ مش تونسي، تونسي normal خويا. حق في وين وعرفك على الدين؟ عليه باش نحكي لكم الحكاية قديمة شوية. frère تتفرج وحدك راه. سامحوني باش نقعدوا تو نصوروا لبرا وفلاش باك ونجيب واحد يشبه لي ونجيب. حتى نحكي لكم خويا، مرة سيدي قاعد نعمل في كعبات انا وعلاء خويا، تبزت كعبه بيره خويا على الزربيه، خرج هو ينشر فيها. يا عفاف يا عفاف وينك يا هاني؟ يا ماما هيا روح بوك عندك بيت. حتى نروح. اجا جيب لي الخبز. يجي من ولدك نهار كله هو راقد، دابا هو وزيد كوش مسعود مسكره تو. بيه هتا نتصرف. الولاد لازمني نروح، فماش خبز بينا، فماش خبز. هاي نخليكم عشرة والعزوز خويا لازمني نمشي. والله عفت يا حاج، عفريت faux profil على الاخر غالط. هاني جيتكم surprise. سمعتك انت قبيلة وتنبر وانا كي روحت. لا علينا خويا، حشم منكم في قضية. جاتني اختي ضيفه خويا في الدار، وينك تعرفوا بريد جديدة، قلت نبات بحذا خواتي، نبات بحذاكم هاي. ولا عرفتكم باش تفرحوا. هاي برا وين نفرش انا؟ خليت المصباح السحري خرج لي الخادم، تمنيت حاجة واحدة انا وزهري نتقابل، مفهوم المقاومة تعدي يومك كله زاتل، زيتيرنا autotune نفلو نرتل، résistance مكلفة تونس ضايقة كيما الخاتم، these niggas مستانسة موتهم سلمان.